لا شكون اللي كاين هنايا؟ مستر لورد ابي كيدير كبير الشريف اخو انا اش كتعمل هنايا؟ واش انا جيت اليوم نشوف واحد الصديق عندي هنايا من هاد القهوه هادي واش انا نبدل الهواء من واحد الخباص بعث لها السيد داك القايد اللي فابني من الله جاتني خويا جاتني نبح لك واحد الفيديو من المغرب واحد ولد الحاج واحد ولد الحرام ما يسواش دير ليهم القياده بحال اللي ضربوه تيجي متمن حتى العشرة تجي قناعة البيرو والناس شادة السربيس على برا على شهادة السكنة وعلى الأوراق الإدارية هو بلاك تما وتخرج تغدى وترجع عاوتاني وما تعتمد وراقي حتى شي الخمسة ولا العشية هاد القايد شكون تيحكم عليه؟ مرة يقول لي مرة يقول لي مشي عند الباشا مرة يقول لي مشي عند الوالي واش هذا دين مول هادشي ديالو هو بوحدو يقول لي السيبه في المغرب وصافي ايوا ها انت هاد الكلمه اللي قلتي لي السيبه هي اللي نقلب عليها انايا لان الدارجه ديالي شويه عيانه ايوا هادشي يا خويا هادشي انا نقول لك انايا واليوم الجرائد البريطانيه معمرينها بديك المشكله ديال اسمو ديك المدينه ديك ديال الدربوش ولا هرموش ولا ما عرفت ما مصورين قال لك هذا ماشي بنادم حيوان وقد نشوف راسي تحب راسي انا حيوان ولكن ما تلبسش الحيوان ما عندي لا الحياه ما عندي لا حجاب لا والو لكن هاك واش الماطم وسيدي الله يعلم الله يعلم هادشي هادشي اللي خلقوني مره يقول لي المخابرات مره يقول لي المخزن مره يقول لي القصر مره يقول لي الحزب عداوة التنمية دابا تلفت ما كنت ما عارف والو وتقول دابا عندي السكر تطلع لي الدم الراس هذا نشوفو مره هاو تشرب الدواء ديالي اخويا انت يا بدو كيجا بقاش نمشيو للمغرب هادشي ولا كيخوف هادشي بلادنا خصهم تا هما ما عندهم اللي يخوفوني عندي باباهم كيخوفوني مالي اش داير جي معايا سبطا في قنبول ها ما عندهم يخوفوني ولكن المغرب غالي عليا اخويا يعني واحد الانسان فقير متقاعد الشهرية ديالي ما قدنيش نجيبها للمغرب هذا خصك تدور مع هذا ودور مع هذا وبوس هذا ويبوسك هذا وتسلم على هذا واش غادي في المغرب مرتك ما تعوش بالبيكيني يقولك حارات تعوم بالبيكيني ايوا واش هذا اش هذا الجهل هذا سمح لي ولاك اسمو داك الكويري مصطفى الحداوي شاد العين ديالك كله وفي غير نعوم انايا ما يمكنش وفي غير ندي حوايجي وفي غير ندوش تقول يجي المغرب اش يجي المغرب حتى المغرب بقى فيه وانا نبقى هنايا ايوا خواتي اللي كاين انت بخير الجاليه بخير الحمد لله الله الحمد لله اسيدي ربي انت اخويا الثقه ربي يحفظ عليكم واحد لك عادي كان واش هي اليوم عندنا السيد تبرع عليا اليوم واحد البيتزا الحلال دي ايوا هادشي اللي كاين عرفتي دابا انا غنمشي غنطلع لك الحيده المغاربه نديرو غنطلع نشوف المغاربه تما ديك الحيده البلوغروف ايوا غنتلاقاو من بعد تما ان شاء الله ياك ان شاء الله ان شاء الله غتلقاني عرفتي غتلقاني ماشي القهوه ديال تاهي لا غتلقاني في ذاك البالي في الخوت ما غاتمشي غاتحاول الحياه لا لا هما يجوا عندي يجوا عندهم هنايا تقلب عليهم ماشي غنمشي نشوف خوت المغاربة اصحاب الحياة لا اصحاب الطازة هما اللي اصحاب الطازة ايوا هادشي اللي كاين اسيدي نهار كبير من شفتك اليوم هنايا الله يحفظك خويا الله ينورك ايوا السيد هذا نهار كبير ديما منور السي عبد ديما منور الناس بعد ديالنا ملي تشوف المغاربة ديالنا عندهم المشاريع ديالنا الحمد لله ايوا سيدي نفرح بالله الحمد لله ايوا هادشي اللي كاين اخويا دابا غادي نمشي دابا نتلاح في الطاكسي ما عطاونوش من حقنا من الليمون ها الرماء ولا حو وهذاك الليمون يا خويا علاش ما يصوبوش به كرام مارني ما يصوبو به كوانترو ما يصوبو به تريبل سيك يا بي مام لايد رمى هذاك الكوفيتير الا كان العداله هما المقابلين الدوله هي يعمل كوفيتير ولا ما كانش العداله ديرو سي نرجعوه ليكور شدو غسلو طحنو وعملو في ديسنري وديستيلي ويخرج لك كيما كان كيديروا المحيا قبل لا ماشي المحيا لا شكون اخر لا ديستيلي ليكير ديستيلي بحال هكا المحيا راه ديستيلاسي غادي ديستيلي لا ما يخليكش دابا القانون الجديد خصك كل شيء نقي اما المحيا كنا عايشين فيها من ديك الساعه لا ما يخليكش لا غتبيع لا ليكور ماروكان دورونج خصك يكون الله يسلمك تابع القوانين الاوروبيه والعالميه اما المحيا اللي خاصها المغاربه على متي بحال متي زباله اوفر دوس هو هذا ما نطموش عليك
اخويا الله يحفظك اخويا ونشوفوا من بعد ان شاء الله. نشوف اخويا نشوف الا بقينا في الحياه ولا في الوداد. اخويا سعيده هذه اللي شتينا شرفتينا. ايوا هادشي اللي كاين اخويا. الطريق بعيده عليك وجيتي رغم ذلك جيتي. ايوا شوف دابا لان دابا نهار السيمانه الجايه ما كاينش خدمه. الدراري ما غيكونش خدمه باش اليوم نحتفل معاهم. نشرب معاهم شي كاس ولا جوج ولا شي 10 ونمشي بحال هاتي. يا سيدي بصحة وراحة وعيد ميلاد سعيد. اه سيدي هابي كريسمس اند هابي نيو يير. سيم تو يو خويا. اه لا خويا بارك الله عليك. الله يبارك فيك. الله يعاونك خويا.